أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر الذين يعملون الصالحات أن لهم حسنا ماكثين فيه أبدا وينذر الذين اتخذ الله ولدا ما له من علم ولا لآبائهم كبرت كلمة تخرج من أفواههم يقولون كذبا فلعلك باق نفسك على آثارهم لم يؤمنوا بهذا الحديث أسفا إنا جعلنا على الأرض لها لنبلوهم أيهم أحسن عملا وإنا لجاعلون ما عليها صعيدا أم حسبت أن أصحاب الكهف والرقيم كانوا آياتنا عجبا إذ أوى الفتية إلى الكهف قالوا ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا فضربنا على ذلك سنين عددا ثم بعثنا على حسبين أحصى لما أمدا نحن نقص عليك بالحق إنهم فتية آمنوا بربهم وزدناهم هدى وربطنا على قلوبهم قالوا ربنا السماوات والأرض ومن دونه إلها لقنا إذا شططا هؤلاء اتخذوا من دونه آلهة هؤلاء علينا بسلطان بين فمن افترى على الله كذبا وإذ اعتزلتم وما يعبدون الله إلى الكهف ينشر لكم من رحمته ويهيئ لكم من مرفقا وترى الشمس إذا تزاور عن ذات اليمين وإذا قربت ذات الشمال وفجوة من ذلك من آيات الله من آيات الله من يهد الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد وليا مرشدا وتحسبهم أيقاظا وهم ونقلب ذات اليمين وذات الشمال وكالباس ذراعي يصيب لو اطلعت عليه وليت فرارا ولملئت رعبا وكذلك بعثنا ليتساءلوا بينهم قال قائل كم لبثت قالوا لبثنا يوما أو يوما قالوا رب أعلم بما لبثت فبعثوا أحد ورق هذه إلى المدينة فلينظر أيها أزكى طعاما فليأت برزق وليتلطف ولا يشعرن بكم أحدا إنهم يظهروا عليكم أو يعيدوا في ملتهم ولن تفلحوا أبدا وكذلك أعثرنا عليه أن وعد الله حق وأن الساعة لا ريب فيها إذ يتنازعون بينهم فقالوا علينا ربهم أعلم بهم قال الذين غلبوا عليهم لنتخذن عليهم مسجدا سيقولون ثلاثة رابعهم ويقولون خمسة كلبهم رجما بالغيب يقولون سبعة ثامنهم كلبهم ربي أعلم بهم ما يعلم لا قليل ألا تمار فيه مراء ولا تستفيد منهم أحدا ولا تقولن لشيء
فاعل ذلك إلا أن يشاء الله ربك إذا نسيت وقل عسى أن يهديني لأقرب من هذا رشدا ولبثوا في كهفهم 300 وازدادوا تسعا قل الله أعلم بما لبثوا له غيب السماوات والأرض أبصر به وأسمع ما له ولي ولا يشرك فيه أحدا أتل ما أوحي إليك من ربك لا مبدل لكلماته ولن تجد دونه أحدا واصبر نفسك مع الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي وجهه ولا تعد عيناك عنهم تريد زينة الحياة الدنيا ولا أغفلنا قلبه هنا واتبع وكان أمره فقل الحق من ربكم فمن شاء فليؤمن ومن شاء فليكفر إنا أعتدنا للظالمين نارا طبيعها وإن يستغيثوا بماء كاليشوي وجوه بئس الشراب وساءت مرتفقا إن الذين آمنوا والصالحات لا نضيع أجر من عمل أولئك لهم جنات عدن تجري من تحتهم الأنهار يحلون فيها من أساور ذهب ثيابا خضرا سندس واستبرق متكئين فيها على الأرائك نعم الثواب وحسنت مرتفقا واضرب لهم مثلا رجال آل أماجتين من أعناب وحفظنا بنار وجعلنا بين زرعا كلتا الجنتين آتت لها ولم تمل شيئا وفجر خلالهما نهرا وكان الأمر فقال لصاحبه وهو يحاور أنا أكثر مالا وأعصرا ودخل جنته وظالم لنفسه قال ما أنت بهذه أبدا وما أظن الساعة قائمة إلى ربي لأجد خيرا منها منقلبا قال له صاحبه أكفرت بالذي خلقك من تراب ومن نطفة فسواك رجلا لكن الله ربي ولا أشرك به أحدا ولولا إن تجنتك قلت ما شاء الله لا قوة إلا إن ترني أنا أقل منك مالا ولدا فعسى أن خيرا من جنتك ويرسل عليها حسبانا من السماء فيصبح صعيدا زلقا أو يصبح ماؤها فلن تستطيع عليه طلبا لو شئت بثمره فأيقلبك على ما فيها وهي على عروشها ويقول ليتني لم أشرك أحدا ولم تكن له فئة ينصرونه من دون الله وكان نصيرا هنالك الولاية الحق وخير ثوابا وخير طبا واضرب لهم مثل الحياة الدنيا كما إن أنزلناه من السماء فاختلط به نبات الأرض فأصبح حشيما تزروه الرياح وكان الله على كل شيء مقتدرا
المال والبنون زينة الحياة الدنيا والباقيات الصالحات خير عند ربك ثوابا وخير أملا ويوم نسير الجبال وترى الأرض بارزة وحشرناهم فلم نغادر من أحدا وعرضوا على ربك صفا لقد جئنا كما خلقناكم ولم بل زعمتم أن نجعل له عدا ووضع الكتاب فترى المجرمين مشفقين مما فيه ويقولون يا ويلتنا لهذا الكتاب لا يغادر صغيرة ولا كبيرة لا أحصاها ووجدوا ما عملوا حاضرا ولا يظلم أحدا وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس كان من الجن ففسق عن أمر ربه أفتتخذونه وذريته أولياء مني وهم لهم عدو بئس للظالمين بدلا ما أشهدتهم خلق السماوات والأرض خلق أنفسهم وما كنت متخذ المضل عضدا ويوم يقول نادوا شركائي الذين زعموا فلم يستجيبوا له وجعلنا بينهم برقا ورأى المجرمون النار فظنوا أنهم واقعوها وجدوا عنها مصرفا ولقد صرفنا فيها لآيات كل مثل وكان الإنسان أكثر شيء جدلا وما منع الناس أن يؤمنوا إذ جاء الهدى ويستغفروا ربهم إلا أن تأتيهم سنة الأولين أو يأتي العذاب وما نرسل المرسلين إلا مبشرين ومنذرين ويجادل الذين كفروا بالباطل ليضلوا الحق واتخذوا آياتي وما أمروا هزوا ومن أظلم ممن ذكر بآيات ربه فأعرض عنها ونسي ما قدمت يداه إنا جعلنا على قلوبهم أكنة أن يفقهوا وفي آذانهم وقرا وإن تدعوهم إلى الهدى فلن يهتدوا إذا ربك الغفور رحمة لو يؤاخذهم بما كسبوا لعجل العذاب بل لهم إلى وتلك القرى أهلكناهم وجعلنا لكهم موعدا وإذ قال موسى لفتاه حتى أبلغ مجمع البحرين أو يقوبا فلما بلغ مجمع بينهما نسيا حوتهما فاتخذ سبيله في البحر فلما جاء قال لفتاه أنا لقينا من سفرنا هذا نصبا قال أرأيت أوينا إلى الصخرة فإني نسيت الحوت وما أنسانيه إلا الشيطان
إن الشيطان أن يرهقه واتخذ سبيله بالبحر عجبا قال ذلك ما كنا نبغي فارتدا على آثارهم قصصا فوجد عبدا عبادنا آتيناه رحمة من عندنا وعلمناه من لدنا علما قال له موسى هل أتبعك على أن تعلمني مما علمت رشدا قال إنك لن تستطيع معي صبرا وكيف تصبر على ما لم تحط خبرا قال ستجد إن شاء الله صابرا ولا أعصي لك أمرا قال فإن اتبعتني فلا تسألني عن شيء حتى أحدث لك منه ذكرا فانطلقا حتى إذا ركبا في السفينة خرقها قال أخرقتها لتغرق أهلها لقد شيئا أمرا قال ألم أقل إنك لن تستطيع معي صبرا قال لا تؤاخذني ما نسيت ولا تؤاخذني من أمري عسرا فانطلقا حتى إذا لقيا غلاما قال أقتلت نفسا بغير نفس لقد شيئا نكرا قال ألم إنك لن تستطيع معي صبرا قال إن سألتك عن شيء بعدها فلا تصاحبني قد بلغنا الذي عذرا فانطلقا حتى إذا أتيا أهل قرية حتى إذا أتى أهل قرية استطعما فأبوا يضيفوهما فوجدا فيها جدارا فوجدا جدارا يريد أن ينقض فأقامه قال لو لست عليه أجرا قال هذا فراقي وبينك سأنبئك بتأويل ما لم تستطع عليه صبرا أما السفينة فكانت لمساكين يعملون في البحر فأردت أعيبها وكان وراء لكل سفينة عصبا وأما الغلام فكان أبواه منين فخشينا أن يرهقهما طغيانا وكفرا فأردنا أن يبدلهما خيرا زكاة وأقرب رحما فأما الجدار فكان لغلامين في المدينة وكان تحته وكان أبوهما صالحا فأراد ربك أن يبلغا أشدهما ويخرجا كنزهما رحمة من ربك وما فعلته عن أمر ذلك تأويل ما لم تع عليه صبرا ويسألونك عن القرنين سأتلو عليكم ذكرا من آمن في الأرض وآتيناه لشيء سببا فأتبع سببا إذا بلغ الشمس وجدها تغرب في عين ووجد عندها قوما قلنا يا ذي أن تعذب وإما أن تتخذ فيهنا قال أما لم فسوف نعذبه ثم يرد إلى ربه فيعذبه عذابا نكرا وأما من آمن وعمل فله جزاء أدنى وسنقول له من أمرنا يسرا ثم أتبع سببا حتى إذا بلغ
مطلع الشمس وجدها تطلع على قوم لم نجعل لهم دونها سترا كذلك وقد أحطنا لديه خبرا ثم أتبع سببا إذا بلغ السدين وجد منهما قوما لا يكون قولا قالوا هذا القرين إن يأجوج وموجود في الأرض فهل نجعل لك على أن تجعلنا وبينهم سدا قال ما مكني فيه ربي خير فأعين بقوة واجعل بينهم ردما آتوا زبر الحديد حتى إذا سوى قال حتى إذا جعل نارا قال أفرغ عليه قطرا فما استطاعوا أن يذهبوا وما استطاعوا له نقبا قال هذا رحمة ربي فإذا جاء ربي جعل كان وعدي حقا وتركنا بعضهم يومئذ في بعض ونفخ فجمعنا جمعا وعرضنا جهنم يومئذ للكافرين عرضا الذين كانت أعينهم في غطاء عن ذكري وكانوا لا يستطيعون سمعا أفحسب الذين كفروا أن يتخذوا من دوني أولياء إنا أعتدنا جهنم للكافرين نزلا قل هل ننبئكم بالأخسرين أعمالا الذين سعوا في الحياة وهم يحسبون أنهم صنعا أولئك الذين كفروا بآيات ربهم ولقائه فحبطت أعمالهم فلا نقيم يوم القيامة وزنا ذلك جزاء جهنم بما كفروا واتخذوا آياتي ورسلي إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات كانت جنات الفردوس نزلا خالدين فيها لا يموتون حولا قل لو كان المداد لكلمات لنفد البحر قبل أن تنفد كلمات ولو جئنا به مددا قل إنما أنا بشر يوحى إلي ما إله واحد كمن كان يرجو فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا.